السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لا كيسيون الاولانيه من هاد لابليكاسيون هادي، هاديك لا كيسيون اللي فيها ريزودر دون اغ لي زينيكواسيون سويفونت. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 2 ولا كيسيون 3. وفي لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم لي ريزولمون بار دي جونكسيون، ديك درت معكم لا بروبوزيسيون ودرت معكم هاد لي زيكزامبل بطرلا. علاش قسمت هاد لابليكاسيون هادي؟ باش ما يطولش الفيديو. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم الريزونمون بار ريكورونس. وهاد لابليكاسيون هادي راها تاع الريزونمون بار دي جونكسيون ديكا. دونك نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه ولا لينيكواسيون الاولانيه. دونك غادي تسمى ريزولف. دونك كنديرو هنا ريزولفون dans l'ensemble des nombres réels. شنو هي لينيكواسيون؟ هي لا فالور ابسولو تاع x au carré moins 4x moins x au carré supérieur strictement من زيرو. ما تنساوش راه بغينا نديرو هاد لا كيسيون اون اوتيليزون لو ريزونمون بار دي جونكسيون ديالها. دابا باش نديرو الريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي اشنو خصنا نحيدو هاد لا فالور ابسولو هادي، حيت الا حيدنا لا فالور ابسولو غتولي ساهله. دابا السؤال باش تحيد لا فالور ابسولو خصك تعرف هادشي اللي ابليكينا عليه لا فالور ابسولو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك باش نعرفوا واش داكشي اللي داخل بوزيتيف ولا نيجاتيف اش غنديرو؟ غادي نمشيو نديرو الطابلو تسين تاع هاد البولينوم دو دوغري 2 تاع هاد البولينوم اللي لداخل. مزيان. دونك اول حاجه اش غندير سوا اكس ان غيال، داك الاكس باش نخدمو راه غيال اون. دونك باش ندير الطابلو تسين تاع هاد البولينوم اللي لداخل تاع لا فالور ابسولو شنو خصني بعدا لي غاسين. دونك اون اكس او كاري موان 4 اكس ايكال زيرو. نحاول نلقى لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون. ايتيكيفو ا ولا سي سولمون سي. هادي راه ايكواسيون دي دوغري 2 ما كاينلاش نستعمل دلتا وداكشي، يكفي انك تفاكتوريزي باكس. دوك غنلقى اكس ايكال زيرو و اكس ايكال 4. منين نشد ديك اكس ايكال 4 لان غتعطيني انا اكس ايكال زيرو اولا و شنو اكس موان 4 ايكال زيرو. هذيك اكس موان 4 ايكال رجعوا ديك موان 4 خرجات تولي بليس 4 هاهي. مزيان. دابا غنمشي ندير طابلو تسين تاع هاد البولينومات. هاد الطابلو تسين هما اللي غيعطيوني شنو هما اللي كان اللي غندير. دونك هنا خدامين على ار. دونك غندير لانترفال اوفير من موال انفيني بلس انفيني. البولينوم هي هادي. شنو هما اللي راسي اللي لقينا 0 و 4. هنا خصك دير هاد الزيرو هادي. مزيان. هادي بولينوم دوغري 2 كنديرو هنا لو سين دو ا. الا رديتو البال دابا هادي راها بولينوم دو دوغري 2 راه كتكتب على هاد الشكل هذا ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. دابا شنو هو لا عندي؟ لا هو واحد و البي هو موان 4 و السي راه هو زيرو. اشنو كنديرو هنايا؟ كنديرو لو سين دو ا هنا كنديرو موان لو سين دو ا. دونك غندير هنا بلس حيت لو سين دو ا لو سين تاع واحد راه ستريكتومون بوزيتيف وغندير هنا موان. دابا اش كتلاحظوا على هاد اكس كاري موان 4 اكس؟ راه كتكون بوزيتيف في هاد لي زانترفال موان لانفيني 0 و 4 بلس لانفيني و كتكون نيجاتيف في هاد لانترفال. دونك شنو هما اللي غندير؟ بروميير كا شنو هي البروميير كا اللي غنديرو؟ هي سي اكس الا كان هادشي بوزيتيف. واخا غندير الا كان اكس فوقاش غيكون هادشي بوزيتيف. الا كان اكس في هاد لينيون هاد لينيون تاع هاد جوج تاع لي زانترفال موال لانفيني 0 غندير هنا 0 داخله انيون من 4 داخله حتى بلس لانفيني.
هاد لينيون هذا. اش كتعني الا كان اكس؟ اش كيعني اكس كاين في هاد لينيون هذا؟ اش كيعني؟ كيعني بانه اكس كاري موان 4 اكس كيفاش غيكون؟ راه غادي يكون بوزيتيف. علاش قلت هنا ماشي قلت ستريكت؟ درت هنا او ايكال حيت الزيرو والكاط درتهم داخلين، حيت الا كان اكس ايكال 0 ولا 4 شحال غيكون كيساوي هادشي؟ غيكون كيساوي 0. ولكن هنا الا درتي هنا ستريكت خصك دير هاد 4 و 0 خارجين. هذه هي البروميير كا، هي هادشي بوزيتيف بمعنى اخر اكس ابارتي لهنا، ولا اكس ابارتي لهاد لينيون بمعنى اخر هادشي غيكون بوزيتيف. قلنا دابا غنرجع للينيكواسيون تاعنا. لا فالور ابسولو تاع اكس كاري موان 4 اكس موان اكس كاري غتكون بوزيتيف امبليك. غنمشي غير بلي زامبليكاسيون سكسيسيف. يلا دابا بويسكو اكس كاين هنا، دونك كيفاش غتكون هاد البولينوم هادي؟ غادي تكون بوزيتيف. لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي النيت، ما كدير والو، كتحيد لا فالور ابسولو. ها هي او موان اكس كاري، ها هي و ستريكتومون بوزيتيف. ها هي غتمشي لنا هاد اكس كاري موان اكس كاري، غادي تبقى لنا بان موان 4 اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. مزيان، غنديفيزي هنا على موان 4 وهنا على موان 4، ولكن ردوا البال كي دايره موان 4 راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك ملي غنديفيزي على موان 4 شنو خصني ندير؟ خصني نغير لوردر. علاش؟ لان ديفيزيت على واحد الغير اللي هو ستريكتومون نيجاتيف. اش غيبقى لنا هنايا؟ امبليك غتمشي موان 4 مع موان تبقى لنا اكس انفيريور ستريكتومون من 0. غندير هنا الور. دابا شنو غندير؟ غندير لونسومبل سوليسيون في الكا الاولانيه، وغندير لونسومبل سوليسيون في الكا الثانيه. هذيك لونسومبل سوليسيون في الكا الاولانيه غنسميها اس واحد. ولكن شنو خصك دير هنا؟ خصك دير هادشي اللي لقيتي هنا. اش كتعني هادي؟ اش كتعني هادي؟ اش كيعني بان اكس ستريكتومون نيجاتيف؟ كيعني بان اكس ابارتي لانترفال موال لانفيني 0 و 0 خارجه. علاش انا عندي هنا ستريكت؟ دابا شنو هي لونسومبل سوليسيون في هذا الكا؟ هذيك لونسومبل سوليسيون غنسميها اس 1. اشنا هي؟ هو هاد لانترفال اللي لقيتي هنا وخصك دير ليه لانترسيكسيون مع هاد الكا. دونك اشنا هي اس واحد؟ هي موال لانفيني 0 خارجه. منين جبت هادي؟ ها هي هادي، هادي راه هي هادي. وغندير ليه هادشي كامل، هاد لانترفال غندير ليه لانترسيكسيون مع، ما تنساوش بان اكس راه كاين غير في هاد لانترفال هذا، موال لانفيني 0 داخله انيون 4 بلس لانفيني. دابا السؤال اشنو هو هاد لانترسيكسيون هذا؟ اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين في هاد لانترفال ويكونوا في هاد لينيون؟ اشنو هما لي زيليمون؟ حيت شنو هو لانترسيكسيون؟ كنقلبوا على لي زيليمون اللي يكونوا هنا ويكونوا هنا، هما هادو اللي كاينين هنا. لي زيليمون اللي كاينين هنا وكاينين هنا هما لي زيليمون كي سون ستريكتومون نيجاتيف. دابا هذه هي لونسومبل سوليسيون في الكا الاولاني. دابا غنمشي للدوزيام كا. الدوزيام كا شنو هي؟ هو ملي يكون هادشي نيجاتيف بمعنى اخر اكس ابارتيان ل 0 4. وردوا البال بويسكو هنا درت هذيك الزيرو والكاتخ داخلي، دابا غنديرهم خارجين حيت الكا تاع الا كان اكس كيساوي 0 ولا 4 صافي راه تريتيناه صافي عالجناه. دابا اش غندير؟ الا كان اكس ابارتيان ل شنو؟ ل 0 4 خارجين، 0 4 خارجين. علاش؟ لان الا كان اكس كيساوي 0 ولا 4 راه فايت درناها في البروميير كا. اش كتعني هادي؟ اش كيعني اكس كاين في هاد الانترفال؟ كيعني بان هاد البولينوم راه غادي تكون ستريكتومون نيجاتيف. مزيان، قلنا غنمشيو لينيكواسيون تاعنا هي هاد. امبليك شنو غندير دابا كي داير هاد الكونتيتي هادي ستريكتومون نيجاتيف، لا فالور ابسولو تاع شي حاجه ستريكتومون نيجاتيف شنو غدير؟
كتفاكتوريزي بواحد الموا وعوض ما دير لا فالور ابسولي كدير لي بارونتيز. هذه هي لا ديفينيسيون تاع لا فالور ابسولي. موا اكس او كاري ها هي ستريكتومون بوزيتيف امبليك غتعطينا هنا موا اكس او كاري بلس 4 اكس موا اكس او كاري ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. شنو غندير هنايا؟ هاد لي كونتيتي راه بحال دونك غتعطينا موان 2 اكس او كاري بلس 4 اكس ستريكتومون بوزيتيف. لاحظوا معايا هادي راها انيكواسيون دو دوغري 2. هادي راه انيكواسيون دو دوغري 2 بلا ما تمشي دير طابلو تسين. علاش؟ شنو غندير هنايا؟ غادي غير نفاكتوريزي باكس وغادي نتهنى منها. لاحظوا معايا شنو غندير؟ غادي نفاكتوريزي باكس. مزيان. وشنو غندير؟ غادي نقسم هنا على اكس وغادي نقسم هنا على اكس. علاش عندي الحق نقسم على اكس؟ لانني عارف لو سين تاعها. كيفاش دايره اكس هنايا؟ بويسكو اكس كاينه في هاد لانترفال دونك هادشي راه امبليك بان اكس راه غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. داكشي علاش عندي الحق نديفيزي على اكس حيت عارف لو سين تاع اكس. ولكن الا ما كنتيش عارف لو سين تاع اكس معنى اخر الا كانت اكس بعض المرات تقدر تكون بوزيتيف وتقدر تكون نيجاتيف دونك ما حيت ملي غاديفيزي ما غاديش تعرف واش غتغير لوردر ولا لا. دابا بويسكو انا عارف لو سين تاع اكس دونك عندي الحق نديفيزي وما غيرتش لوردر حيت اكس ستريكتومون بوزيتيف. كون كان اكس ستريكتومون نيجاتيف غنغير لوردر دونك غنسامبليفي باكس او زيرو على اكس راه هي زيرو. دونك هذيك اللي كانت دو دوغري 2 ولات غير انيكواسيون دو دوغري 1. هادشي امبليك بان اكس ولا 4 سور 2 اللي هي 2 سوبيريور ستريكتومون من اكس. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتي لانترفال اوفير 0 او دي 2 بلس لانفيني. لا اكس انفيريور معنى اخر اكس ابارتي لانترفال موال لانفيني 2 و 2 خارجه. علاش خارجه؟ لان عندي هنا ستريكت. دابا السؤال اشنا هي لونسومبل سوليوشن في هذا الكا؟ غنسميها اس 2. هو هاد لانترفال هذا هادشي اللي لقيتيه هنا ها هي وغندير ليه لانترسيكسيون مع لانترفال 0.4 مع الكا فين خدام. اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين في هاد لانتر؟ عندي هنا لانترسيكسيون دونك غنقلب على لي زيليمون اللي كاينين هنا اي يكونوا هنا. كونجونكسيون لي زيليمون اللي كاينين هنا اي يكونوا هنا. شنو هما هاد لي زيليمون؟ هما لي زيليمون من 0 حتى ل 2 خارجه. هادو هما لي زيليمون اللي كاينين هنا وهنا. ما فهمتيش هادشي؟ ارسم هاد لانترفال حاول دير واحد الضربه تغيير مثل هذا ومثل هذا مثل هنا بلون وهذا بلون وشوف فين عندك جوج الوان. هذاك هو الانترسيكسيون. غتلقى بانه هو 0 خارجه 2 لانترفال 0 2 اوفير. مزيان. دابا السؤال اشنا هي لونسومبل دو سوليسيون تاع لينيكواسيون دون ار؟ Donc, l'ensemble de solutions de cette inéquation, ملي كنقول cette inéquation كنقصد l'inéquation الأولانية اي واحد et l'ensemble de dans R et S. شنو هي S؟ هي S واحد إنيون اس 2. هنا كنديرو لينيون معنى اخر شنو هي اس واحد؟ هي موال لانفيني 0 ها هي و اس 2 هي إنيون من 2 بلس لانفيني. هاد لينيون ما يمكنش نسامبليفيه دونك نخليه بحال هكا. هنا اس ماشي اس واحد. نقدر ندير هنا لونسومبل سوليسيون دون ار. نمشي معاكم دابا لينيكواسيون الثانيه. شنو هي لينيكواسيون الثانيه؟ هي لا فالور ابسولو تاع 2x موان 1 بلس لا فالور ابسولو تاع
2x plus 1 plus la valeur absolue تاع x supérieur ou égal à من 4. دونك باش نعرف لي كان اللي غندير خصني نحيد هاد لي فالور ابسولو. دونك باش نحيد هنا لا فالور ابسولو خصني نكون عارف لو سين تاع 2x موان 1 ميم شوز هنا و ميم شوز هنا. دونك اش غندير غنمشي ندير الطابلو دو سين تاع هاد البينوم وتاع هاد البينوم وحتى تاع هاد البينوم هذا، ولا نقدر نقول تاع مونوم حيت ما كاينش المونوم الاخر. شنو غندير هنايا نمشي ندير الطابلو دو سين تاع هذاك الشيء اللي وسط لا فالور ابسولو اون ولا قبل سوا x appartient à R. شحال عندي هنا من بولينوم؟ عندي 3. هنا x appartient à 1 دونك موال لانفيني تاع بلس لانفيني. نبدا ب 2x موان 1 نتبع 2x بلس 1 وندير هنا ديك x. x راه باينه خلاص. واخا فوقاش هادي كتساوي 0؟ كتساوي 0 ملي يكون x كيساوي 1 دومي. هادي فوقاش كتساوي 0 ملي يكون x هنا الراسين هو 1 دومي، الراسين هنا هو موان 1 دومي والراسين هنا هو 0. دونك غنرتب هادو من الصغير للكبير. مزيان ملي كتكون عندي هنا بينوم ديما من السوليسيون الفوق كندير لو سين دو ا. الا رديتو البال هادي راه كتكتب على شكل ا اكس بلس بي. داكشي علاش كنقولوا بينوم. كندير هنا لو سين دو ا. شنو هو ا؟ انا هو 2. كندير هنا بلس حيت بلس هو لو سين تاع 2. دابا عندي ا هو 2. هنا كندير العكس. هنا لا شنو هو 2. دونك من هاد الزيرو هادي الفوق كندير لو سين تاع 2. شنو هو الافاد الحالة؟ هو 1. دونك لو سين تاع 1 هو بلس وهنا غندير الاكس. مزيان دابا في نظركم شنو هما اللي كان اللي غنديرو؟ دونك غنقسموا هاد الار هادي غنقسموها. غنديرو من موان لانفيني من موان 1 سور 2 من موان 1 سور 2 ل 0 من 0 ل 1 دومي ومن 1 دومي بلس لانفيني. معنى اخر شحال من كا عندنا 4 كا. يلا الكا الاولانيه شنو هي سي اكس ابارتي على شنو؟ الموان لانفيني موان 1 سور 2. هاد موان 1 سور 2 سوف انت اختار واش ديرها داخله ولا خارجه. بحال نديرها انا داخله. اون يلا نرجع دابا لينيكواسيون تاعنا. امبليك. يلا دابا ملي يكون اكس فهاد لانترفال كيفاش كتكون 2x موان 1 كتكون نيجاتيف. دونك لا فالور ابسولي تاع شي حاجه نيجاتيف غندير الموان وغنحيدها نعوض لا فالور ابسولي بلي بارونتيز. كي دايره 2x بلس 1 حتى هي نيجاتيف دونك غندير موان وغندير 2x بلس 1. وكي دايره x حتى هي نيجاتيف دونك غندير هنا موان x. هادشي كامل سوبيريور من 4. امبليك نحاولوا نجمعوا هادشي. دونك تعطينا هنا موان 2x موان 2x اللي هي موان 4x مع موان x تعطينا موان 5x. هنا غتعطينا 1 هنا غتعطينا 1 هنا غتعطينا موان 1 دونك غيبقى لنا هادشي سوبيريور من 4. امبليك شنو ان x واخا. دونك شنو خصني ندير هنايا؟ خصني نديفيزي على موان 5. دونك غتعطينا x هنايا انفيريور ستريكتومون من موان 4 على 5. نرجع هادشي لانترفال كتعني بان اكس ابارتي لانترفال موان لانفيني موان 4 على 5 خارجه. لا بويسكو انا عندي او ايكال دونك نحتفظ هنا بو ايكال دونك كتبقى هنا او ايكال. علاش هنا غيرت لوردر؟ لانني ديفيزيت على موان 5. موان 5 راهي تغير ستريكتومون نيجاتيف. داكشي علاش غيرت لوردر. مزيان دابا شنو هي لونسومبل سوليسيون في هاد الكا؟ اس 1 هي شنو قلنا غنديرو هاد لانترفال لانترسيكسيون مع الكا فين خدام. دونك هي موان لانفيني
moins 4 على 5 l'intersection مع moins l'infini moins 1 sur 2. دابا هنا هادي شحال عطاتينا موان 0.5 وهادي شحال عطاتينا هادي غتعطينا بالضبط ناقص 0.8 وهاد موان 1 سور 2 هي ناقص 0.5. مزيان. دابا هنا شكون الكبير شكون الصغير؟ هذا هو الصغير وهذا هو الكبير. فين هو الصغير هنايا؟ وهو هاد ناقص 4 على 5. دونك لانترسيكسيون اش غيعطينا؟ هو من موان لانفيني حتى للصغير. شنو هو بعدا لانترسيكسيون؟ كنقلبوا على لي زيليمون اللي كاينين هنا اي يكونوا هنا. كنقلبوا على لي زيليمون اللي كاينين هنا اي يكونوا هنا. لي زيليمون اللي كاينين هنا وهنا هما لي زيليمون اللي ابارتي لانترفال موان لانفيني حتى للصغير في هادو. شنو هو الصغير في هادو؟ هو موان 4 على 5. واش داخله ولا خارجه؟ ردوا البال هاد موان 4 على 5 راه كاينه هنا وكاينه هنا دونك داخله. هذه هي لونسومبل دو سوليسيون في الكال الاولاني. دابا غنمشي للكال الثانيه. اللي هادي لتحت هنا باش يبقى نستعملها كل رمله. شنو هي الدوزيام كا؟ هي يكون اكس في هاد الانترفال هذا. سي اكس ابارتي لانترفال ردوا البال هاد موان 1 سور 2 درتها انا داخله دونك صافي راه عالج ديك الحاله. صافي غنحيدها دابا غنديرها هذا خارجه حتى لزيرو زيرو غنديرها داخله. اون غنمشي لينيكواسيون اللي عندنا اللي هي هادي. امبليك يلا في هاد الانترفال كي داير هاد الكونتيتي نيجاتيف ياك دونك ملي غندير هاد لا فالور ابسولو تعطينا 1 موان 2 اكس. كي دايره هاد 2 اكس بلس 1 في هاد الانترفال هادي كي دايره بوزيتيف دونك غنحيد لا فالور ابسولو غتعطينا هي بلس 2 اكس بلس 1. وكي دايره اكس راه نيجاتيف دونك غتعطينا هنا لا فالور ابسولو تاع اكس هي موان اكس هادشي سوبيريور من 4 امبليك. مزيان غتمشي لهاد الكونتيتي مع هاد الكونتيتي دونك غتعطينا هنا 2 موان اكس سوبيريور من 4. نحاول نسربي شويه باش ما نطولش الفيديو. دوك غتعطينا هنايا هاد الاكس رجعوا لهاد الجي دوك غتعطينا 2 موان 4 اللي هي موان 2 سوبيريور من اكس. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس انفيريور من موان 2 معنى اخر اكس ابارتي لانترفال موان لانفيني موان 2 وردوا البال حيت عندي هنا ويكال دوك غنديرها داخله. هذيك موان 2 غتكون داخله. دابا شنو هي لونسومبل سوليسيون في هاد الكا؟ غنسميها اس 2. هي شنو؟ هي هادشي اللي لقيتي هنا. غنديروا ليه الانترسيكسيون مع الكا فين خدامين. دابا شنو هما لي زيليمون اللي كاينين هنا ويكونوا هنا؟ لي زيليمون اللي كاينين هنا ما كاين حتى شي واحد من اخر هي لونسومبل فيد. خوازيام كا هي غنمشي الا كان اكس في هاد الانترفال 0 1 دومي. وردوا البال زيرو راه فايت درت الكا الا كان اكس ايكال 0 دونك هنا غنديرها خارجه. ودابا غندير ديك 1 دومي داخله. ردوا البال 1 دومي الا درتها انا داخله في الانترفال الجاي غنديرها خارجه ولا درتها انا خارجه في الانترفال الجاي غنديرها داخله. دونك غندير انا اختار اللي يعجبك نديرها في المثال داخله. اون نمشي لينيكواسيون تاعنا اللي هي هذه. يلا في هاد الانترفال دابا انا خدام هنا كي دايره 2 اكس موان 1 نيجاتيف دوك اش عطاتينا هادي لا فالور ابسولو تاع 2 اكس موان 1 هي 1 موان 2 اكس. ما درت والو غير درت الموان وعوضت لا فالور ابسولو بالبارونتيز وديفلوبيت بديك موان 1 عطاتينا هادشي. كي دايره 2 اكس بلس 1 2 اكس بلس 1 راه بوزيتيف دونك عطاتينا لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف هي الوي ميم. كي دايره
إكس راه بوزيتيف غتعطينا بلس إكس شي سيبيريور من 4 ويكال منين جبتها راه كاينة في ليكواسيون كاين ليكواسيون أودي دوك غتمشي لنا هادي مع هادي دوك غتعطينا هنا 2 بلس إكس سيبيريور من 4 معنى آخر غنرجع هنا غتعطينا إكس سيبيريور من شنو من 4 موان 2 اللي هي 2 معنى آخر غتعطينا إكس أبارتير لانترفال 2 بلس لانفين دوك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون في هاد الحالة إس 3 هو هاد لانترفال اللي لقيتيه هنا ردوا مع الزربه راه نقدر نكون غلطت في شي حاجه المهم تبعوا معايا الا غلطت تحاولوا تصحوا ها الانترسيكسيون مع شنو مع الكافين خدام مزيان دابا شنو هما لي زيليمون اللي كاينين هنا وكاينين هنا لي زيليمون اللي كاينين في 2 بلس لانفيني ويكونوا بين 0 و 1 دومي ما كاين حتى شي اليمون معنى اخر لونسومبل فيد حاول تفيريفي حاول تمثل هذا بوحدو وهذا بوحدو هذا بلون وهذا بلون وغتلقى بان دوك اللون ما كيتقاطعوش معنى اخر الانترسيكسيون ايفيد مزيان غنمشي دابا الكا الاخرى اللي هي كاتخيام كا الا كان اكس ردوا البال هنا اندومي كي درت ليه هنا داخله دونك دابا غنديرها خارجه قلنا غنمشيو لينيكواسيون تاعنا هاي الا رديتو البال هنا هاد لي كونتيتي بثلاثه بوزيتيف دوك اش غندير غادي نحيد لا فالور ابسول دوك عطينا 5 اكس هاد موان مشات عطينا سيبيريور من 4 من اخر هنا غتعطيني اكس ابارتي على شنو واخا نمشي هنا بشويه امبليك غتعطينا بان اكس سيبيريور من 4 على 5 معنى اخر اكس ابارتي على 4 على 5 بلس لانفين على جرتها داخله لان عندي هنا ويكار دوك اشنا هي اس 4 هو هادشي اللي لقيتيه هنا l'interaction مع الكافين خدام اللي هي 1 دومي بلس لانفين الا رديتو البال هاد 4 على 5 حيد هنا المو غتعطيك 0.8 وهذا 0.5 اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين هنا وهنا ما تنساوش هاد 1 دومي راه انفيريور من 4 على 5 دوك شنو هو الانترسيكسيون هو من 4 على 5 داخله لان كاين هنا وكاين هنا حتى البلس انفين غنكتب هنا واحد الجمله الور l'ensemble de solutions de اش من ايكواسيون سميتها اي 2 اي غندير هنا اس ار شنو غندير اس 1 انيون اس 2 انيون اس 3 انيون هنا انيون سمحوا لي ماشي ايكال انيون اس 4 اش غندير دابا غنعوض كلها اونصومبل بداكشي اللي كتساوي لا غادي دخلت لي هادشي غادي داكشي تاع الكال الاولانيه مزيان شنو هي اس واحد هي هادي هو هادشي اللي لقيت في الكال الاولانيه اس واحد الا عقلتوا معايا اس واحد راه هي هادشي اها انيون شنو هي اس 2 اس 2 يمكن عندي في هاد الورقه اس 2 هي لونسومبل فيد انيون شنو هي اس 3 اس 3 حتى هي اونسومبل فيد انيون اس 4 اللي هي فين هي اس 4 هي هادي عندي في هاد الورقه هي من 4 على 5 حتى بلس لانفين هاد لي زينيون نقدر نحيدهم دوك عطينا من موان لانفيني حتى لموان 4 على 5 داخله انيون من 4 على 5 حتى البلس لانفيني صافي غنخلي هادشي ما يمكنش نزيد نسامبليفي هادشي هو هاد لينيون هما كاع لي زيليمون اللي كي سون انفيريور ايكال موان 4 على 5 اولا لي سوبيريور من 4 على 5 سوبيريور ايكال حيت داخله هذه هي لونسومبل دو سوليسيون دون ار نمشي معكم لينيكواسيون 3
مزيان. الا رديتو البال هنايا قالوا لنا ريزودغ دون ار، مزيان. ولكن الا كان اكس في ار، هاد الكونتيتي هادي راه تقدر تكون بوزيتيف وتقدر تكون بوزيتيف وتقدر تكون نيجاتيف. دابا فوقاش هاد ليكواسيون غيكون عندها معنى بعدا، غيكون عندها معنى في الرياضيات فوقاش بعدا، هو ملي يكون داكشي اللي وسط الراسين كاري بوزيتيف. دونك اول حاجه خصنا نحددو شي حاجه سميتها الدومين دو ديفينيسيون تاع هاد ليكواسيون، الدومين دو ديفينيسيون. دونك اول حاجه اش غندير، ديتيرمينون لو دومين de définition de une équation 3. On a D غنسميه D هو شنو؟ هاد D هذا اش غنجمعو؟ شنو هو الدومين؟ اش غنجمعو فيه؟ غنجمعو فيه لي ريال لي زيكس كي سون ريال، تيلكو خص تكون ديك 3 موا اكس خصها تكون بوزيتيف. علاش؟ لان كاينه وسط الراسين وسط الراسين كار. دوكا تعطينا بان 3 سوبيريور من اكس. معنى اخر شنو هو الدومين دو ديفينيسيون؟ هو كاع لي غيال كي سون انفيريور من 3. معنى اخر من موال لانفيني حتى ل 3 و 3 داخله لاش لين عندي هنا ويكال. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون. هاد لي نيكواسيون راه ما مديفينيش على ار كامله، اخا قالوا لنا تما ريزولف دون ار. دونك خصك بعدا تحدد في ديك لي نيكواسيون واحد و جوج، حيت ديك ديما عندها معنى، يقدر يكون صحيح ويقدر يكون غلط. دابا هنايا اصلا هذه فوقاش غيكون عندها معنى تيكون اكس هنا. دونك اول حاجه اش غندير، سوا اكس ابارتي لانترفال من موال لانفيني 3 داخله. دابا عاد غنمشي ندير ليك، حيت ما تنساوش هذا راه ابليكاسيون تاع شنو؟ تاع الريزونمون بار ديسجونكسيون دي كا. مزيان. بروميير كا، لاحظوا معايا واحد الحاجه، كي دايره ديك الراسين كاري تاع 3 مو اكس، كي دايره هادي راه ديما غتكون بوزيتيف او ايكال. علاش؟ لان الراسين كاري ديما كيكون بوزيتيف. مزيان. لاحظوا معايا الا خدينا اكس تا هو بوزيتيف، شنو درنا هنايا؟ لا سوم ياك. دونك بوزيتيف بلس بوزيتيف كيفاش غادي يكون؟ غادي يكون بوزيتيف. دونك ما عمرو ما غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. دونك واحد الكا باينه هنايا، هادي راه ما كاين حتى شي اليمون اللي كيفيريفي في هاد الكا هادي. دونك الا كان اكس بوزيتيف، لاحظوا معايا اون هاد ملي كنقول اكس بوزيتيف ما تنساوش راه اكس خص يكون انفيريور ايكالا من 3، حيت راه ضروري خص بعدا يكون اكس في هاد الانترفال. غنمشي في الكا الا كان اكس بوزيتيف، ولكن ردوا معايا البال هنا اكس راه ديما سوبيريور انفيريور ودي من 3. دونك ها هي الكا الاولانيه. وعاد الا كان اكس ستريكتومون نيجاتيف هذيك هي الكا الثانيه. اون غنمشي ليكواسيون اللي عندي، لينيكواسيون هاودي بلس اكس. لا شنو غندير هنايا؟ اون شنو؟ لاحظوا معايا شنو غندير. كي غنمشي نكتب هادشي اللي درت هنايا، ما تنساوش بان الراسين كاري تاع 3 مو اكس كيكون بوزيتيف، وما تنساوش هنا بان اكس راه بوزيتيف. دوك واش غادي نلقى هنايا؟ غادي نلقى بان الراسين كاري تاع 3 مو اكس هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. دونك لا سوم تاعهم كيفاش غيكون؟ غيكون بوزيتيف. معنى اخر في هاد الكا هادي راه ما كاينش شي اليمون اللي كيفيريفي هادي. علاش؟ لان معنى اخر شنو هي لونسومبل دو سوليسيون؟ كنقلبوا على لي زيليمون اللي كاينين هنا ويكونوا كيفيريفيو هادي، نسميها اس واحد. لاحظوا معايا كنقلبوا على لي زيليمون اللي كاينين في هاد لانترفال فيرمي 0 3 ويكونوا كيفيريفيو هادي، ما كاين حتى شي اليمون. معنى اخر لونسومبل هي لونسومبل فيد. علاش؟ لان كاع لي زيليمون اللي كاينين في هاد لانترفال اش كنلقى بان هادشي راه بوزيتيف، وحنا كنقلبوا على فوقاش كيكون هادشي ستريكتومون نيجاتيف. الا خديتي اكس هنا غادي تلقى هادشي بوزيتيف، ما عمرو ما يكون ستريكتومون نيجاتيف. بمعنى اخر حتى شي اليمون من هنا ما كيفيريفيش هادي. معنى اخر لونسومبل فيد. نمشي للدوزيام كا، حاولوا تستوعبوا هادشي اللي قلت هنايا.
دوزيام كا دابا غنمشيو دابا خدينا الا كان اكس، ردوا البال هنا راه من الموان لانفيني حتى 3 هنا خدينا غير الا كان واخا من الموان لانفيني حتى ل 3 كاينه هنا. اشنو خديت دابا؟ انا خديت دابا غير من 0 ل 3. الله درت هاد الكا هادي. شنو بقى ليا دابا؟ بقات ليا هاد الكا هادي الا كان اكس ابارتيان الموان لانفيني 0 ردوا البال هاد الزيرو بويسكو درتها انا ويكال دونك هنا في هاد الكا غنديرها خارجه حيت صافي الا كان اكس ايكال 0 ديك الكا راه صافي تريتيناها صافي عالجناها. دابا اش غندير؟ غنمشي لينيكواسيون. ردوا معايا البال هادي انيكواسيون فيها الراسين كاري. خصني ندير ريزوليسيون تاع لينيكواسيون دونك خصني نحيد داك الراسين كاري. دونك باش نحيد هاد الراسين كاري نقدر نفكر نقول نرفع هاد الشيء او كاري ونرفع هنا او كاري. ولكن اول مشكل غتلقاه ملي غتبغي ترفع هاد الشيء او كاري هو ما غتعرفش واش خصك تقلب الاوردر ولا لا، لان هاد لاصوم ما عرفتيش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دابا انا نقول باش نحيد الراسين كاري غنرفع هنا او كاري. اول مشكل غادي تلقاه هو ملي غترفع هنا او كاري واش غادي تقلب هاد الاوردر ولا لا، حيت هاد الكونتيتي بوزيتيف وهنا اكس نيجاتيف دونك لاصوم واش غيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ما غاديش تعرف، حيت هادي راه خديتها من لينيكواسيون. والمشكل الثاني اللي غادي تلقاه هو ملي غدير هنا نفترضوا كاع عرفتي هنا لو سين بانه نيجاتيف ولا بوزيتيف. هنا نفترضوا بانه نيجاتيف، ملي غدير هنا او كاري ما غاديش تحيد الراسين كاري حيت هادي غتفترض هادي هي ا وهادي هي بي. في هذيك ا او كاري راه غيطير الراسين كاري، ولكن في ديك جوج ا بي راه غادي يبقى الراسين حيت عندك هي الراسين فيه الراسين اصلا ما درتي ليه. في ديك جوج ا بي راه ما كايناش او كاري. دونك شنو غندير؟ هاد اكس غنرجع لهنا دونك امبليك مزيان. لاحظوا معايا كي داير هاد الكونتيتي بوزيتيف كي داير اكس هنا اش كتعني هادي بعدا؟ كتعني بان اكس راه انفيريور ستريكتومون من 0 دونك ملي غنضرب في موان غتولي ستريكتومون بوزيتيف. دونك هذا ستريكتومون بوزيتيف وهذا بوزيتيف، هذا تا هو غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان الكا تاع كيساوي 0 راه حيدناها حيت حيدت 3 حيت اكس ستريكتومون نيجاتيف. دونك اش غندير هنا؟ غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. ملي غنرفع هنا او كاري غتعطينا 3 موان اكس. علاش بعدا ملي غنرفع هنا او كاري ما غاديش نغير الاوردر؟ لان هادو عندهم ميم سين بجوجهم بوزيتيف، ماشي عندهم ميم سين بجوجهم بوزيتيف بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف. دونك ملي غنرفع او كاري ما غاديش نغير الاوردر. ملي غندير هنا موان اكس او كاري هادي راه هي اكس او كاري حيت ديك موان زا او كاري راه هي 1. شنو غندير؟ غندي كلشي عند اكس كاري دونك غتبقى لي هنا 0 عطيتينا اكس كاري بلس اكس موان 3. مزيان. دابا شنو هي هادي انيكواسيون دو دوغري 2 تقدر تمشي دير طابلو سين. مزيان انا هنا ما غاديش ندير طابلو سين. لاحظوا معايا شنو غندير. انا نحاول نلقى لا فورم كانونيك تاع هادي اكس او كاري. ها هي اشنو خص هادي باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خصها 2 اكس او كاري بلس 2 فوا اكس. ها هي ولكن ديك الدو فاش ضربت راه ما كانش عندي دونك خصني نقسم عليها. ودونك عندي هنا اكس او كاري بلس 2 اكس فوا بي. اشنو خصني باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ هو خصني بي او كاري. انا زدت شي حاجه ما عنديش دونك خصني نقصها حيت غير زدتها من عندي خصني نقصها باش يبقى هادشي صحيح. وهذيك موان 3 ها هي. دونك هادي من هنا حتى لهنا راه ايدونتيتي روماركابل هي اكس بلس 1 دومي. ما عرفتيش لهاد الشيء غتوصل لهنا سير لقى لي سوليسيون وحاول دير طابلو سين. قلب على هاد الشيء فوقاش غيكون ستريكتومون بوزيتيف وما تنساش دير ليه الانترسيكسيون مع الكا فين خدام. عطاتيني هنا موان 1 على 4 موان 3. غادي هنا نرجع الدينوميناتور كومون دونك غندير هنا 4 على 4. دونك عطاتينا هنا 3 فوا 4 راه هي 12 دونك موان 13 على 4.
شنو غندير هنايا؟ نفترضوا كون كانت هنا بلس، غير نسيبوزي كون كانت هنا بلس غتحبس، غتقول اس 2 كتساوي لونسومبل فيد. علاش؟ لان كون كانت هنا بلس، لا اسمحوا لي عفاكم، اسمحوا لي راه غلطنا في الاخر غادي تكون، واخا اسمحوا لي عفاكم هنا ماشي عربونتا. دونك كون كانت هنا بلس اش غدير هنا؟ غتقول بان امبليك بان اكس ابارتينا ار. علاش؟ لان ديما صحيحه. كون كانت هنا بلس غتكون ديما صحيحه، دونك غدير الور اس 2 هي ار كامله. غير هو ما تنساوش ديروا لي الانترسيكسيون مع هاد لانترفال المخدع. دابا كندوي كون كانت هنا بلس، صافي كون كانت هنا بلس هادي راه ديما غتكون صحيحه. بمعنى اخر شنو هي اس 2؟ هادي ديما صحيحه. شنو هي امبليك بان اكس ابارتينا ار، ولكن هذيك ار خصكم ديروا لها انترسيكسيون مع الكا. دابا كندوي كون كانت هنا بلس، دابا راه كانت موا، نساو عليا هادشي، غنهز هاد الموا غنديها لهاد الجي، غتولي هنا 13 على 4 انفيريور ستريكتومون من اكس بلس ان دومي لو تو او كار. شنو غندير دابا انايا؟ ما تنساوش راه كنقلب على شنو كيفيريفي اكس، دوك غندخل راسين كاري هنا والراسين كاري هنا. نتمنى تكونوا متبعين معايا. يلا ملي غندخل راسين، واش عندي الحق ندخل راسين هنا وهنا؟ وي. علاش؟ لان هادي ستريكتمون بوزيتيف وهادي ستريكتمون بوزيتيف، وملي غندخل راسين ما غاديش نغير لوردر. دوك غتعطينا هنا 13 الراسين كاري تاع 4 هو 2، وملي ردوا معايا البال ملي غندخل هنا الراسين غتعطيني لا فالور ابسولي. مزيان. دوك اش كتعني هادي؟ ملي كتكون عندك لا فالور ابسولي سوبيريور من شي حاجه ار، اش كتعني؟ كتعني بان داكشي اللي وسط لا فالور ابسولي راه سوبيريور ستريك، حيت عندي هنا ستريكتومون من الراسين 13 على 2، اولا كتعني بان داكشي اللي وسط لا فالور ابسولي انفيريور ستريكتومون من مواج. طبقت معكم هاد القاعده هادي. اش كتعني هادي؟ كتعني اكس سوبيريور ستريكتومون من ار، ها هي، اولا اكس انفيريور ستريكتومون من موان ار. دابا عندي خديت هذا هو، ندير هنا اكس كبيره باش نفرق. دابا عندي اكس كبيره هي اكس بلس ان دومي، هادي ها هي وهادي ها هي. دابا عندي ار هي ديك الراسين 13 على 2. شنو غندير هنا؟ دوك كتعني هادي بان اكس، اش كتعني هادي؟ بان اكس سوبيريور ستريكتومون من ماش من راسين 13 على 2 موان زان دومي، غنوحد المقام تعطيني هادشي. او اش غتعطيني هادي؟ غتعطيني بان اكس انفيريور ستريكتومون من موان رجع هاد موان هاد ان دومي رجع لهنا غتولي موان، وعندك الدينوميناتور كوما وفاكتوريزي بالموان، غتلقى هادشي. اش كتعني دابا هادي؟ كتعني بان اكس ابارتيان. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس سوبيريور ستريكتومون، واخا نمشي ندير هاد اكس انفيريور من هادشي، بمعنى اخر اكس ابارتيان لانترفال موان لانفيني موان الراسين تاع 13 بلس 1، غندير هنا لي بارونتيز 2 سور 2. عندي هنا ستيك دوك غنديرها خارجه، وبويسكو عندي هنا او دوك غندير انيو. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس سوبيريور من هاد لو نومبر، معنى اخر اكس ابارتيان داك لو نومبر ستريكتومون، دوك غندير هنا خارجه الراسين تاع 13 موان 1 سور 2 بلس لانفيني. علاش هاد لانترفال؟ لان عندي هنا اكس سوبيريور ستريكتومون. دابا شنو هي اس 2؟ هو هاد لانترفال هذا، باش ما نعاودش نكتب، هو هاد لانترفال غنسميه ا، ولكن ما تنساوش ديروا لي لانترسيكسيون مع الكا فين خدام اللي هي موان لانفيني 0. مزيان. دابا هاد لانترفال هذا ملي غندير ليه هاد دابا غناخذ ما فيا لي عاود يكتب هادشي، سميتو دابا غندير انتير هاد لانترفال. دابا فين هما لي زيليمون اللي كاينين في هاد لانترفال؟ بمعنى اخر لي زيليمون كي سون ستريكتومون نيجاتيف،
لي زيليمون اللي كاينين هنا ويكونوا في هاد لينيون، هما لي زيليمون اللي كاينين غير في هذا. هذا هو هذا هو الانترسيكسيون، هو من الموال لانفيني حتى الموال راسين 13 بلس 1 هاد الموال تاع كلشي تو سور لو، و بويسكو انا عندي هنا خارجه دونك غندير خارجه. دونك هذا هي اس 2. دابا السؤال شنو هي لونسومبل سوليسيون دون ار؟ اشنو غندير؟ غنهز هاد الانترفال هذا موال لانفيني هاد الموال تاع كلشي لان انا فاكتوريزيت بالموا سور 2 خارجه، وغنديروه لينيون مع الكال الاولانيه. شنو هي الكال الاولانيه؟ هي لونسومبل فيد. معنى اخرى شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ هي هاد، حيت ملي كدير لينيون مع لونسومبل فيد كيبقى لك غير هادشي. دونك هذه هي لونسومبل سوليسيون دون ار. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نخدم معكم لا كيسيون 2 ولا كيسيون 3. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.